السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنتمنى الفيديو ديال اليوم ويلقاكم وانتم في تمام الصحة والعافية. الفيديو ديال اليوم غنهضروا على الناس اللي كيعانيو مع السعال، هو السعال الحاد والسعال المزمن والتهاب في الجهاز التنفسي. لهذا قبل ما نبداو ما تنساونيش في لايك وتابوناو وفعلوا الجرس باش يوصلكم اي جديد وتعمل فائدة ان شاء الله. نبداو على بركة الله. فكتير ديال الناس اللي كيعانيو مع التهابات في الجهاز التنفسي، لهذا انا نعطيكم احسن المكونات اللي غتساعدكم ان شاء الله على تجاوز المشاكل اللي كتعانيو منها في الجهاز التنفسي ديالكم، واللي سميتو اولا فلويبرون سيرو. فلويبرون سيرو كيحتوي على ماده امبروكسول. فهاد الماده هذه كتساعدنا في علاج التهاب القصبات الهوائيه الحاده، وكتساعدنا في علاج التهاب الرئه والربو وتشنج القصبات، السعال المصحوب بالبلغوم الناتج عن نزلة البرد والتهاب القصبات، وكيساعدنا في علاج ضيق التنفس. وثانيا ايفوكس 500 ملغ كومبريمي. فايفوكس 500 ملغ كومبريمي كيحتوي على مادة ليفوفلوكساسين. فهاد المادة هذه كتستخدم في علاج التهاب الجهاز التنفسي، وكتستخدم في علاج التهاب الرئوي والتهاب الجيوب الأنفية والتهاب الشعب الهوائية المزمنة. طريقة استعمال بالنسبة للفلويبرون سيرو. ففلويبرون سيرو كنعطيو عشقة من بعد الفطور، عشقة من بعد الغداء، وعشقة من بعد العشاء. مدة العلاج اللي كتراوح ما بين أسبوع حتى 10 أيام. ثانيا ايفوكس 500 ملغ كومبريمي. فايفوكس 500 ملغ كومبريمي كنعطيو حبه في النهار بعد الاكل لمده العلاج اللي كتراوح ما بين 5 ايام حتى 10 ايام، وان شاء الله غتلقاو النتائج اللي غترضيكم. للاشاره، فايفوكس كيعمل على القضاء على البكتيريا المسببه للعدوى، وكيساعد في تخفيف الاعراض وتحسين الحاله الصحيه للمريض. اذا عجبكم الفيديو ديروا لايك وتابوناو، فعلوا الجرس باش يوصلكم اي جديد وتعمل فائده ان شاء الله. والسلام عليكم.